bonjour يا حلوين، كل يوم عم نطلع عليكم، صرنا انا وايليا. شو رايكم بهالاطلالة الحلوة الجميلة؟ في اجمل من هيك اطلالة؟ في اجمل من هيك؟ في اجمل من هيك؟ يقبرني جمالك انا ان شاء الله. المهم انا كنت طالبه طلبية ما بعرف من شو. ايليا عم بيعذبني، عم بيعصبني، عم بيعذبني. شو قلن hi، قلن hi. كيفكن؟ كيفكن يا حلوين؟ افتح ايديك، افتح ايديك ماما. ايه تعود افتح ايديك. المهم عم تقولوا لي انه امبارح ايليا يرجفوا ايديه هيك وكذا. يا جماعة عادي، اجباري انه الولد بس يحملوه هيك بيهزوا ايديه عادي. حتى اذا بتلقطوا له مثلا، هلا اذا بعمل له على اجريه هيك، بيكبس على اجريه بهز بايديه، طبيعي هاي الامور تصير، صح؟ طبيعي هاي الامور تصير. ما عم بقدر شم، ما عم بقدر فكر، بخاف انه يكون عم شم غلط او شيء. المهم ضلني انا هيك كل الوقت، انا وايليا ضلنا نمسح ونمقس، نمسح ونمقس.